أصحابي بيكم في كوكب الزمردة، تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة وعلى الجرس يوصلكوا كل حوادثنا الجديدة. بحبكوا قوي قوي. يلا بينا نشوف حدوتة النهاردة حصل فيها ايه. سيبوني اروح لمامتي ارجوكوا، سيبوني. اللي انتوا عايزينه انا هعمله، بس ارجوكوا سيبوني اروح لماما. سيبني اكلها يا دبعبع، سيبني اكلها لحسن انا جعانه قوي وما اكلتش اي حاجه من امبارح، وما صدقنا ان احنا اصطادنا البقره دي. يا ابني اصبر وما تبقاش متهور كده ومتسرع. احنا لو كلنا البقره الصغيره ديت ولا هتشبعني ولا هتشبعك، لكن احنا لو سبناها شويه كمان امها هتيجي تدور عليها وهتلاقيها، ساعتها نهجم عليها وناكلها هي وبنتها. هناكل ساعتها ولغايه اما نشبع ونملى بطننا. اسمع بقى الكلام اللي انا بقولك عليه. ايه ده يا بابا؟ هو انت سايب المكان كله وجاي تجيبني في جزيرة جوه المية ليه يا بابا؟ نفسي افهم انت جايبني هنا ليه؟ ده جايبك هنا يا حبيبي علشان اعلمك صيد السمك. شايف السمك هنا كتير وحلو ازاي ما شاء الله، انما بقية البحيرات اللي موجودة في الغابة السمك فيها قليل. انا جايبك هنا علشان كتير السمك موجود، اقدر اعلمك ازاي تصطاد، علشان النهاردة انا هاكلك اكلة سمك جميلة قوي هتعجبك. وهناكل سمك؟ اول حاجه يا حبيبي هتتعلمها ان انت تقعد ساكت كده وهادي علشان السمك ما يهربش منك. عايزه اقولك ان صيد السمك ده سهل جدا، بس اقعد بس كده مركز واتفرج عليا وشوفني انا هعمل ايه. انت يا ابني تعالى هنا، انت رايح فين؟ خد تعالى. انا هنا اهو يا بابا، انا هنا اهو. انا عشان اساعدك انا رحت اجيب عظمه علشان نحدفها للسمك، واول ما يشوفها يطلع على طول. عظمه ايه بس يا حبيبي؟ ربنا يهديك، هو السمك ده كلب علشان نحدف له عظمه؟ ركز انت بس معايا يا دبدوب وشوف انا هعمل ايه. ايه ده؟ انت رايح فين تاني بس يا دبدوب؟ يا بابا اهو خد بقى، ايه رايك؟ انا جبت لك سناره علشان نعرف نصطاد كام سمكه كده حلوين ونعرف ناكلهم. اصبر بس يا حبيبي، انا ولا عايز شبكه ولا عايز سناره ولا عايز عظمه. اصبر بس واديني فرصه وانا هقول لك هصطاد ازاي. ايه ده كمان؟ ايه اللي انت حاطه على وشك ده يا دبدوبي؟ وش تنكري يا بابا علشان السمك ما يعرفش ان انا جاي هنا علشان اصطاده، يقوم يطلع واعرف اخده بكل سهوله. يا بابا انا ذكي ازاي؟ بابا دبدوب تعب جدا من دباديبه ونزل يصطاد سمكه ووريه ازاي بيصطادها بكل سهوله. اديني اصطادتها اهو يا دباديبو، يلا بقى علشان ناكلها. عرفت انا بصطاد بكل سهوله ازاي، ومش محتاج اي حاجه من الحاجات اللي انت جبتها علشان نلحق نروح الغابه بتاعتنا قبل ما الليل يليل علينا هنا. يا ماما يلا بسرعة علشان نلحق نروح لملك الغابة. ملك الغابة عامل اجتماع كبير ومجمع فيه كل الحيوانات، يلا علشان ما نتأخرش. حاضر يا حبيبي عندك حق، يلا بسرعة علشان ما نتأخرش. يا بابا هي الحيوانات اختفت، راحت فين؟ واخر حاجة العصفورة كانت موجودة هنا عمالة تجري وتطير، هو في حاجة ولا ايه؟ مش عارف والله يا حبيبي، بس المهم بقى ان انا عايزه انام علشان انا تعبت في الصيد النهارده. زيكم يا حيوانات الغابه، انا جمعتكم النهارده علشان اقول لكم ان انا نويت اعمل حرب على الضبع والذئب كمان، لانهم خلاص خرجوا عن طوعي، ما بقوش يسمعوا الكلام وبقوا يصطادوا في الحيوانات الغابه هنا وياكلوه، مع اني نبهت عليهم كذا مره وقلت لهم هجيب لكم اكلكم لغايه عندكم، وبلاش تصطادوا في الحيوانات علشان الحيوانات تعيش في امان. برضه ما سمعوش الكلام، والبقره كانت لسه عندي هنا من شويه وعماله تعيط وتقول ان بنتها ضاعت منها، وان الضبع والذئب هم اللي اخدوا بنتها، وهيش ما هيش عارفه خطفوها ولا حبسوها ولا اكلوها ولا عملوا فيها ايه. علشان كده عملت لكم الاجتماع دوت علشان احذركم مفيش اي حيوان من الحيوانات يمشي لوحده، لانهم بيستغلوا فرصه ان الحيوان ماشي لوحده فيقوموا يهجموا عليه ويصطادوه. علشان كده لما تيجوا تخرجوا لوحديكم خدوا معاكم دايما حد معاكم، ولادكم ولا اي حد يمشي معاكم، اوعوا تمشوا لوحديكم لغايه بس اما امسكهم واخلص الغابه من شرهم. انا عندي فكرة يا ملك الغابة، انا عندي حفرة احنا ممكن نحط فوقيها شبكة ولما ييجوا يعدوا يقعوا فيها وكده هنعرف نصطادهم. انا يا مولاي برقبتي الطويلة دي اوقع عليهم الشجر بتاع الغابة وكلنا نساعد بعض علشان نقدر نتخلص من الحيوانات المفترسة دي.
رأيك في الفكرة اللي أنا قلتلك عليها؟ أظن الفكرة دي ما تخرش المية، احنا هنفضل مستخبيين وأي حيوان يعدي كده لوحده نهجم عليه وناخده نصطاده على طول. وأيوة حلوة أوي الفكرة دي، عجبتني خالص. لا يلا بسرعة اتحرك من مكانك كده وروح استخبى، علشان أنا هستخبى أنا كمان فوق الشجرة اللي هناك دي، وأول ما الحيوان يجي أنت تهجم عليه من ورا وأنا أهجم عليه من قدام ونمسكه على طول. ايه ده يا خبر ابيض، هما هيعملوا ايه في الدب الصغير ده؟ ايه ده انتوا عايزين مني ايه؟ سيبوني اروح لبابا، سيبوني. هنسيبك بس هناخدك معانا الاول جنب البقرة، هنحطك جوه القفص علشان نقدر نثبت لهم ساعتها ان احنا نقدر نعمل اي حاجة احنا عايزينها، محدش يقدر يقف قدامنا، واحنا ما بيهمناش حتى الاسد ده كمان ما بيهمناش منه. خبر ابيض، ده الدب نايم. اعمل ايه يا ربي؟ اتصرف ازاي دلوقتي؟ اصحيه واقول له ولا احاول ان انا انقذ ابنه؟ اتصرف ازاي؟ اعمل ايه؟ كده مش هينفع خالص، انا لازم اروح ابلغ كل الحيوانات، لان واحد بس مش هيقدر عليهم، لازم نتجمع كلنا ونبقى ايد واحده. مش هناكل الحيوانات دي ولا ايه؟ انا خلاص جعت وبقيت على لحم بطني، مش قادر استحمل الجوع. نصبر يا ابني، ما تبقاش بكرش كده، احنا لازم نملى القفص ده كله يبقى كله حيوانات عشان يوم ما ناكل ونشبع على الاخر. بس عليا ده انا هبهرك، ده انا عندي خطط كتير قوي نصطاد بيها حيوانات كتير خالص. حيوانات، جهزتوا الحاجة اللي هنستعملها؟ ها يا زرافة، جهزت الشجر اللي كسرتيه؟ وانت يا فيل جهزت الحفرة اللي هنصطادهم بيها؟ الغابة يا ملك الغابة، لازم كل الترتيبات اللي احنا رتبناها علشان نصطاد بيها الضباع تتغير، لان هم عملوا خطة تانية وعمالين يصطادوا في الحيوانات. دلوقتي حالا خاطفين دب صغير، احنا لازم نغير الخطة ديت، وانا عندي خطة بديلة يا ملك الغابة لو تسمح لي ان انا اقولها. بسرعة يا عصفورة، انت واقفة مستنية ايه؟ في مكان يا ملك الغابة كده عند جسر صغير موجود شجرة عند النهر، هما دايما بيقفوا هناك ويعدوا من هناك. انا هروح اقف على الشجرة دي، اول ما يقربوا مني علشان يصطادوني هطير بسرعة، وانت يا ملك الغابة تيجي من ناحية وفلافيله من الناحية التانية وتنقض عليهم وتقبض عليهم. والفكرة ديت يا عصفورة، بس بدل ما نقبض عليهم لا، فلافيله هيفضل يهز الشجرة برجليه علشان هو قوي جدا وضخم، لغاية اما الذئب والضبع المكار دوت يقعوا في المية، ساعتها مش هيعرفوا يطلعوا تاني لانهم اصلا ما بيعرفوش يعوموا. يلا يا حيوانات بسرعة علشان ننفذ الخطة. لبالك من نفسك يا عصفورة، ولو جرالي حاجة طيري بسرعة وروحي على العشة بتاعتنا. وجه الضبع والذئب الشرير علشان ياخدوا العصفورة علشان ياكلوها. دي صغيرة بس انا بصراحة نفسي اجرب طعمك، اكيد طعمك هيبقى مسكرة وجميلة. طارت العصفورة ولقوا حواليهم الاسد والفيل، قدر الفيل فلافيله يكسر برجليه جذع الشجرة لغاية اما الضبع والذئب وقعوا في المية. قريت العصفورة بسرعة علشان تلحق تنقذ البقرة والدب من القفص، وقدرت العصفورة انها تنقذ البقرة والدب الصغيرين وتخرجهم من القفص. بكده يا أصحابي تكون خلصت حدوتة النهاردة. ما تنسوش تعملوا لنا لايك واشتراك في القناة علشان يوصل لكم كل حوادثنا الجديدة، واستنونا بكرة في حدوتة جديدة. باي باي.